متابعينا الكرام، متابعي المصري اليوم، اهلا بيكم في لايف جديد وتغطيه جديده من داخل محافظه دمياط. الف مبروك طبعا لفوز الرئيس عبد الفتاح السيسي في فتره انتخابيه جديده، وبرغم حاله الطقس اللي بتشهده محافظه دمياط وتساقط الامطار، ولكن المئات من المواطنين خرجوا للاحتفال بفوز الرئيس عبد الفتاح السيسي في الانتخابات الرئاسيه لعام 2024. يعني كلهم نسوا المطر طبعا والطقس والجو، نزلوا علشان يحتفلوا بفوز الرئيس. يعني برغم تساقط الامطار حاليا وفي الوقت ده، لكن كل الشباب نزلت عشان تحتفل. شفنا مع حضراتكم تساقط الامطار وكمان الصواريخ والاعلام، كل دي حاجات للبهجه. حتى الاطفال يعني برغم الطقس السيء لانهم دلوقتي مشاركين طبعا في الاحتفالات. كل الاعمار متواجده هنا علشان تحتفل بفوز الرئيس النهارده. دمياط كلها بتحتفل. يعني بيحضروا كمان لمسيره للانطلاق في شوارع دمياط وميادين محافظه دمياط بفوز الرئيس. طبعا الاعلام من وسائل الاحتفال وكمان حاملين صوت الرئيس. يعني بر وبحر بيحتفل بفوز الرئيس عبد الفتاح السيسي النهارده. يعني مش بس على البر، كمان في البحر زي ما احنا شايفين مجموعه طبعا من المراكب الصغيره بتنطلق في البحر احتفالا بفوز الرئيس عبد الفتاح السيسي. باهج فرحة اتنشرت في محافظة دمياط منذ إعلان الهيئة الوطنية بفوز الرئيس عبد الفتاح السيسي لفترة انتخابية جديدة. طبعا ألف مبروك للرئيس. يعني أغاني وطنية واحتفالات، الجميع بيشارك في الاحتفالات. اهلا وسهلا بحضرتك. طبعا احنا النهارده بنقول الف مبروك لكل مصر على نجاح الاستحقاق الدستوري اللي زي ما قال رئيس الهيئه الوطنيه للانتخابات ان ده اعلى واكبر نتيجه في تاريخ مصر ولم يشوبها اي شائبه خلال العمليه الانتخابيه. بنقول للرئيس الف مبروك ومبروك لمصر وبالتوفيق ان شاء الله. يعني برغم الطقس السيء والامطار، لكن احنا طبعا رغم الطقس السيء والامطار، ولكن الناس فرحانه علشان امن واستقرار مصر. ونشكر الاعلامي المتميز طلال الجمعه.
يعني زي ما احنا شايفين مع حضراتكم جامايكا كلها بتحتفل النهارده برغم تساقط الامطار، ولكن نزلت في الشوارع والميادين ومسيرات زي ما شايفين مع حضراتكم باعلام مصر وصوره الرئيس، احتفالا لفتره انتخابيه رئاسيه جديده ان شاء الله فيها كل الامل. يعني كل المواطنين هنا في دمياط كلها بتحتفل احتفالات وبهجه عايشينها جامايكا النهارده زي ما شايفين مع حضراتكم. يعني كمان اطفال مشاركين في الاحتفالات برغم الطقس السيء. ولا أي كلام ولا أي كلام الحمد لله. يعني برغم الطقس السيء وحضرتك برضه بتشارك النهارده الحمد لله. لا طبعا دي مصر يعني زي ما نزلنا لها في الانتخابات ننزل لها في الاحتفالات بنهني الشعب المصري باختيار السيد الرئيس عبد الفتاح السيسي الاختيار الموفق ان شاء الله. نتمنى الدعم والاستقرار والامن والامان اللي احنا عايشين فيه. الحمد لله مهما شفنا حاجات موجوده الا ان برضه تظل مصر هي بلد الامن والامان وبلد الاستقرار، والحمد لله مش ناقصنا حاجه في مصر الحمد لله. ومكانه مصر بتزيد يوم عن يوم الحمد لله، سواء في الاقتصاد العالمي او في المكانه العالميه بفضل الشعب المصري وسياده الرئيس عبد الفتاح السيسي. يعني كلهم النهارده في احتفالات، يعني كله حامل صورة الرئيس وعلم مصر احتفالا طبعا بفوز الرئيس عبد الفتاح السيسي بفترة انتخابية رئاسية جديدة ان شاء الله. الف مبروك للمصريين كلهم. وبكده نقدر نختم مع حضراتكم المصري اليوم من حقك تعرف. انا كنت معاكم تيسير حسن، والى اللقاء في تغطية جديدة ان شاء الله. متابعينا الكرام متابعي المصري اليوم، اهلا بيكم في لايف جديد وتغطيه جديده من داخل محافظه دمياط. بنتابع مع حضراتكم احتفالات الجامايكا بفوز الرئيس عبد الفتاح السيسي في الانتخابات الرئاسيه لعام 2024 فتره انتخابيه جديده. وزي ما شايفين مع حضراتكم احتفالات ضخمه يعني في البر والبحر، والصيادين طبعا صيادين دمياط كان ليهم راي اخر او بيحتفلوا بطريقتهم الخاصه. يعني عملوا مسيره زي ما شايفين مع حضراتكم في النيل كلها فرحه، وزي ما احنا شايفين بيحتفلوا بفوز الرئيس فتره انتخابيه جديده ان شاء الله. طبعا كل واحد هنا في دمياط بيحتفل طبعا بطريقته الخاصه. يعني لو نشوف على البر احتفالات وفي النيل احتفالات بيحتفلوا بالفوز، يعني كل واحد بيحتفل بطريقته. طبعا الاغاني الوطنيه اغاني طبعا كل مركب حامل علم مصر وصورة الرئيس. يعني كمان مسيرة في البحر مش في البر بس، كمان المراكب بيعملوا استعراضات في النيل. مش بس القوارب الصغيرة، لا كمان في قوارب كبيرة زي ما شايفين ومتابعين مع حضراتكم.
طبعا بيحضروا الاستعراض في قلب النيل. علم مصر في البر وفي البحر في كل مكان زي ما شايفين ومتابعين مع حضراتكم. متابعينا الكرام، متابعي المصري اليوم بنتابع مع حضراتكم احتفالات الضبيطه يعني في وسط النيل، وبنتابع وبنشوف صيادين دمياط والاحتفالات. يعني كل المراكب طلعت للاحتفال بفوز الرئيس عبد الفتاح السيسي في الانتخابات الرئاسيه لعام 2024 لفتره انتخابيه جديده ان شاء الله. زي ما شايفين مسيرات في النيل من مراكب كله هنا سعيد. برغم الطقس السيء والتقلبات الجويه اللي حصلت في محافظه دمياط وتساقط الامطار، ولكن الصيادين كان ليهم راي اخر واحتفلوا بفوز الرئيس عبد الفتاح السيسي لفتره انتخابيه جديده على طريقتهم الخاصه في قلب النيل وفي منتصف النيل. طبعا القوارب كلها عملت استعراضات لفوز الرئيس، وزي ما احنا شايفين يعني ماشيين كلهم في مسيره سواء مراكب يعني زي ما احنا شايفين مراكب صغيره او مراكب اللي بتسمى مراكب الفسحه او لانشات وقوارب صغيره. كله طلع بعلم مصر يحتفل النهارده بفوز الرئيس عبد الفتاح السيسي لفتره انتخابيه جديده. متابعينا الكرام، متابعي المصري اليوم، يعني شفنا مع حضراتكم احتفالات الضميطه واحتفالات صيادين على وجه خاص، يعني كانوا بيحتفلوا بطريقتهم زي ما شفنا وتابعنا مع حضراتكم. بكده نقدر نختم اللايف بتاعنا، والى اللقاء في تغطيه جديده ان شاء الله. المصري يوم من حقك تعرف، انا كنت معاكم تيسير حسن، والى اللقاء في لايف وتغطيه جديده باذن الله.